تتسابق شركات الطيران لصناعة المركبات الهجينة التي توفر النقل البري والجوي معاً، أو ما يسمى بالمركبات الطائرة، والتي يبدو أن لها مستقبلاً واعداً. هيا بنا لنتعرف على أهم هذه المركبات التي من شأنها أن تغير وجه العالم الذي نعرفه. لكن قبل البدء لا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. فولوسيتي هي مروحية مميزة جداً من حيث الشكل والفعالية. صنعتها شركة فولوكوبتر الألمانية. صممت لتصبح تاكسي جوي، وهي تتسع لشخصين. لديها أجنحة دائرية الشكل، والمميز فيها أنها تعمل بالطاقة الكهربائية، وهي تطير بخفة وهدوء. تبلغ سرعتها 100 كيلومتر في الساعة. من المتوقع إطلاقها عام 2023. أجرت الشركة رحلة تجريبية للطائرة في مطار لوبورجيه بالقرب من باريس في 23 من حزيران عام 2021. The Speeder. صممت هذه الدراجة الطائرة لتستطيع التحليق في السماء. صنعتها شركة JetPack Aviation ومقرها كاليفورنيا. تم الإعلان عنها عبر اليوتيوب عام 2019، وتعتزم الشركة على صنع 20 فقط للاستخدام التجاري، بينما سيتم تخصيص الجزء الأكبر من هذه الدراجات لتستعمل من قبل الجيش والحكومة الأمريكية. تم تزويد الدراجة ب4 محركات نفاثة تعمل بالكيروسين أو الديزل أو وقود الطائرات النفاثة، وتسمح لها بالإقلاع عمودياً. تبلغ سرعتها 240 كيلومتراً في الساعة. أما بالنسبة لسعرها فهو بالتأكيد ليس رخيصاً أبداً، إذ يبلغ ثمنها 380 ألف دولار. تيرافوجيا ترانزيشن. صممت هذه المركبة على يد طلاب من قسم الملاحة الجوية والملاحة الفضائية في معهد ماساتشوستس للتكنولوجيا. ما يميزها أن لديها أجنحة قابلة للطي، وأنها تتحول إلى طائرة في غضون دقائق. وفي حال وجود مشكلة أثناء الطيران، هناك مظلة احتياطية للمركبة بأكملها. تتسع المركبة لشخصين، ويمكن أن تصل سرعتها إلى 160 كيلومتراً في الساعة. تيرافوجيا TFX. أعلنت تيرافوجيا عام 2013 عن مركبتها الطائرة TFX، وهي تتسع ل4 أشخاص، وتصل سرعتها إلى 320 كيلومتراً في الساعة، وتستطيع الطيران لمسافة 800 كيلومتر قبل أن ينتهي مخزون الوقود. تقلع المركبة وتهبط بشكل عمودي، ويجدر الذكر أنها ما زالت قيد التصنيع. الدراجة الطائرة هوفر بايك. لعل أكثر الدراجات النارية تطوراً هي دراجة هوفر بايك S3. يعتمد مصدر الطاقة فيها بالكامل على البطارية. تستطيع الدراجة الطيران حوالي 40 دقيقة متواصلة، وتحتاج إلى 2.5 ساعات لإعادة الشحن. وقد جذبت انتباه الإعلام، وذلك لأنه تم استعمالها من قبل شرطة دبي. يبلغ ثمنها 150 ألف دولار، وهي لا تتطلب رخصة طيران حتى الآن. بالفي ليبرتي. تمتلك هذه المركبة الطائرة شكلاً فاخراً وجودة عالية. قامت بصناعتها الشركة الهولندية بالفي. بدأ العمل على تصميم هذه المركبة عام 2008، وقد اجتازت السيارة الاختبارات اللازمة وحصلت على التراخيص المطلوبة للسير على الطرقات الأوروبية عام 2019. إنها صغيرة الحجم، تتسع لشخصين فقط، وتمتلك 3 عجلات، إضافة لمروحة الطائرة الموجودة على السطح والتي يمكن طيها في وضعية السيارة. لدى بالفي ليبرتي محركي دفع مزدوج، يستخدم الأول في وضعية القيادة والثاني في وضعية الطيران، كما يوجد شفرات قصيرة في الجهة الخلفية لتعطيها القوة الكافية للدفع.
تبلغ سرعتها 160 كيلومتراً في الساعة، وتتحول خلال 10 دقائق إلى طائرة وبالعكس. تقدم الشركة دورة تدريبية لكيفية قيادة السيارة الطائرة بسلامة تامة. وإن كنت قد عقدت العزم على شرائها، فهذا سيكلفك 399 ألف دولار. أعزائي المشاهدين، كان هذا كل ما لدينا لحلقة اليوم. لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو والتعليق عليه. قناة Arabic Geographic، طريقك إلى المعرفة.